السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. حديثك أحمد النخالي يقول اسأل أبو نخاع، هل هو مع إقالة رينارد والاتحاد السعودي؟ والله شوف الفترة الحالية ترى القرار صعب جدا جدا. أنت تتكلم عن 6 شهور، ما في فترة توقف إلا أعتقد قبل كأس العالم في مارس. لذلك موضوع كيف؟ في مارس حتكون. ايه لذلك الموضوع القرار انه اقالة ريناد والاتحاد السعودي انا اشوف انه صعب في الوقت الحالي جدا جدا. حتى الخيارات حتكون محدودة. لكن خليني ارجع بالله لنقطة الاخوان اللي تكلموا فيها. احنا حقيقة تقريبا من 7 سنوات او انت حتى من 9 بس سنوات قبل ما تسترسل في هالنقطة، يعني انت مع بقاء رينارد الى المونديال؟ والله شوف احنا عندنا مثل يقول لك العمش ولا العمى. ما في حقيقة، ما في خيارات. احنا في الأخير شلوا مانشيني ورجعوا لنا رينالد هيرفي رينالد. من بيجلبون؟ يعني هذه المشكلة عندنا. مين البديل؟ أنا مع أنك تجيب مدرب وطني وتدعمه، ولا بد أنك تدعمه حتى بعد كأس العالم. يعني لا بد تدعمه كأس العالم وتعطيه الصلاحيات الأكثر في اختياراته، بحيث أنه ما يكون فيه مجموعة لاعبين موجودين يتكررون على المنتخب. أنا هذا اللي، لكن حقيقة في الفترة الحالية صعب التغيير. القرار ترى صعب، مش سهل. يعني حقيقة أنت حتروح كأس عالم، ما راح تروح مثلا بطولة عربية أو بطولة الخليج أو بطولة. صعب جدا القرار. لذلك أنا أشوف الاستمراري. بس إذا نهاية هالطريق إلى المونديال حتكون أصعب، فمن الأجدر الإقالة الآن ولا؟ لا شوف أنا بقول لك حاجة واحدة. احنا نغير ونرمي ثقل مردود نتائج كأس العالم على المدرب الجديد. أنا أشوف أنه صعب جدا. يعني أنا حتى المدرب، أي مدرب صعب أنه يجي لما يشوف حالة المنتخب وحالة اللعيبة والأداء. لا تنسى أن البطولة العربية لما أنت تتكلم وتقول الشارع الرياضي كنا متفائلين. احنا ما احنا متفائلين عشان المنتخب، احنا متفائلين علشان المنتخبات الثانية حضرت بالصف الثالث وحضرت بالصف الثاني. لذلك كان عندنا نسبة من التفاؤل. خليني أكون صادق. يعني أخوي هاني تكلم عن الاستراتيجية والرؤية. يا أخوي هاني ما ضيعنا إلا الاستراتيجيات والرؤية اللي نسمعها تتكرر، ما شفناها شيء على أرض الواقع. ما قريناها، ما حضرناها، ما ناقشناها، ما حد ناقشها. ما شفنا مؤتمر كبير بعد نهاية الموسم الماضي أو بعد أي إخفاق مثلا بطولة مهمة بعد كأس العالم اللي في قطر. كنا نتمنى أن الأوراق تفتح، وهذه استراتيجيتنا الفترة القادمة من اتحاد القدم نتناقش ونحطها. احنا ما احنا عارفين ايش الاستراتيجية اللي نتكلم. الخبراء اللي جلبوهم لنا مع احترامي لهم ايش قدموا لنا يا اخي؟ ابناء البلد موجودين. اخوي عبد الله فلاتة قال كلام جميل، قال ابناء اللعبة، اهل اللعبة، الناس الفنيين، اللعيبة القدامى، الاداريين السابقين اللي يملكون خبرة. هذا اللي نحتاج نحن نعكز يدينا عليهم، هذا اللي بيشيلونا. خلينا نكون صادقين. المنظرين ذبحوا المنتخبات والأندية السعودية. الآن الاتحاد السعودي إيش عمله زي الأندية، زي إدارات الأندية اللي تيجي علشان تحقق منجز لها فقط، تبحث عن منجز. أنا ماني في الاتحاد السعودي عشان أحقق منجز باسمي أنا أبحث عن عملية استمرارية للوطن وللبناء منتخبات وعمل كبير. احنا سبق وتكلمت انا في نقطة ان المنتخب السعودي او الاتحاد السعودي ما هم مسؤول عن اعداد اللعيبة، الأندية هي اللي مسؤولة. انا يجب علي اني اجي اختار اللعيبة الجاهزين وخلاص، اجيب مدرب يعطيهم فقط مهمات في الملعب، ما هو يجلس يطور فيهم ولا يعلمهم اساسيات. يا رجل منتخباتنا تعسكر بال4 سنوات البطولة الخليج، فئات السنية تعسكر 4 سنوات تتغرب عن اهاليهم في اوروبا، وفي الاخير يا دوب يحقق لي كاس الخليج. خلينا نكون صادقين. يجب ان احنا نضغط على انفسنا بالصدق. مع احترامي انا للخبرات اللي تجي، ومع احترامي كلها شفنا نتائجها استنزافات ماليه شيء عجيب. انا الحقيقه الشيء اللي قدمه الامير محمد بن سلمان الله يحفظه من دعم كبير، ودعم ايضا وزاره الرياضه الامير عبد العزيز. انا اعرف والله شخصيا مش مجامله، انا اعرف الدور اللي يقوم به والدعم الكبير والحرص على انه يلقى عمل. النتائج هذه بيد الله زي ما قال اخوي عبد الله فلاتة، كسب مباراه. لكن يا جماعه الخير انا احتاج استمراريه، احتاج عمل واضح، احتاج اكون صادق مع الشارع الرياضي والمجتمع اللي جالس يحترق قلبه وكل ما يملك، جالس يخسر عشان يفرح بالمنتخب. أحمد